اخيب حاجة تقدر توقع لك هي تخرج من ال terrain بلا تليفونك، خصوصا الا كان تليفون على ود القرايه. تصوري التليفون طافي. لقيت الدري كيبكي وخديت رقمه لانني قلت له غندير ستوريات الا مشى شي واحد لقى التليفون وتواصل معايا. ولكن عرفتوا شنو غنديروا؟ غناخذوا له تليفون ونديوه ليه. مشيت خديت التليفون اللي غادي نعطيه للدري، غادي نعيط ليه، راه باقي ما خباروش. السلام عليكم. الو، السلام عليكم حاجه، كاين ولدك؟ درت واحد الفيديو على ودو باش نقلبوا على التليفون وقلت له عطيني شي رقم نتواصل معاك فيه. واخا، d'accord. غنفرحوا معاك بقى. على التليفون ياك؟ على التليفون. المهم صيفط لي ال localisation في هذا الواتساب، راه جبت لك تليفون cadeau. وايلي! اللي كاين كيبان لك. بهاء، بهاء اللي كتشوفوا في الفيديوهات. حنا وصلنا دابا لسلا، غنعيطوا للدري نشوفوا فين هو. نستناو يهبط عندنا. هبط عندنا لتحت في الانتظار. ها هو التليفون ديالك. شكرا. صافي. شكرا بزاف. حيت قلتي واحد الحاجه، قلتي القرايه، ها؟ قرايه ضروري. الله يعاونك في قرايتك. مكتاب لك شنو قلتي الحاجة اللي ما درناش؟ السيف. دابا غادي نتصوروا. باغي ندير. سلام ولدي بهاء، شكرا بزاف، والهلا يخليك والله يسر لك امرك. هاد الوقفة هادي اللي وقفتي معاه زعما وقفه رجل، الله يحفظك، الله يرضي عليك ولدي.